بعد الخلاف الذي هز مواقع التواصل الاجتماعي بين المؤثرتين مايا راجيل وأحلام عموري، نشرت مايا راجيل story عبر حسابها الانستغرام تطلب فيه السماح من صديقتها أحلام. هذا ما أثار إعجاب جمهورها ونعتها بالملاك وحمامة السلام. حبيت نقول لك يا صاحبتي، الصراعات والنزاعات والمشاكل هذو ما راهم يدونا من عمرنا. عيشي وحبي الحياة وسافري وديري كل حاجة راكي متمنيتها. انتي وانا ادرى الناس بالحياة اللي جوزناها، شحال كانت صعيبة في صغرنا. C'est le moment باش ترمي كلش موراك، كل الطاقات السلبية والناس السلبيين اللي في حياتك خرجيهم. عيشي la joie، عيشي الفرحة، عيشي السعادة. الدنيا هذه بزاف شابه وفيها بزاف حاجات شابين. عندك الله يبارك زوج بنيات اللي الناس قاع تمنى يكون عندهم وليدات. فرحي وعيشي حياتك وكوني انتيا وديري كل حاجة راهي في بالك. الحياة هذه ما راهيش غير négativité و des clashs ومشاكل وفلان دار لي وعمل لي. وكلي امرك لله، جيبي حقك في صمت. اذا عندك حق كاين عدالة الهيه تجيبها لك، كاين ربي سبحانه فوق الجميع. ربي معك ونتمنى لك كل الخير ليك ولبناتك ان شاء الله. المؤثرة أحلام عموري تبني مسجدا في الهند صدقة على زوجها المتوفي. بنيت مسجدا يا ناس، بنيت مسجدا. مانيش مصدقة أني عملت أعظم إنجاز في حياتي، وبنيت بيتا لله يعبد فيه الله وتصلى فيه كل صلاة لها أجر وثواب لزوجي إلى يوم القيامة. بعد غياب طويل بسبب وفاة زوجها، المؤثرة رانيا إزميرالدا تعلن العودة إلى مواقع التواصل الاجتماعي. نهار طحت وحدي تما، واحد ما ندير له حساب. اللي يحب يهضر، اللي يحب يقول، الله يسهل على كل واحد. انا اصلا قلبي برد. شتو كي يموت القلب تبدا متعه الحياة. هكا كان راه صاري لي، قلبي مات، قلبي برد، قسما بالله العلي العظيم. وكان نسمع ما نسمع خلاص. Le plus grand choc عشته، اكبر ضر انسان يقدر يعيشه عشته. بوكش معناتها انا راجلي ما كانش غير زعما راجلي وخلاص، الزواج وخلاص. كان كلش في حياتي، كان بابا، كان خويا، كان صاحبي، كان راجلي، كان كلش، كان معوضني في كلش. يا اخي كنتو شاهدين، ما نخرج مع صحابات، ما نروح لدارنا، ما والو، دايما لاصقه فيه، دايما معاه. الفنانة الجزائرية ياسمين بالقاسم: أنا بنت فاميليا ومستحيل نشارك في برنامج قسمة ونصيب وما نقبلش الحرام. الصحفية إيمان صحراوي ترد على منتقديها: أنا ليس عندي وقت للطبخ، عندي وقت للعمل فقط. يجوني هادوك المصفارات، سبحان الله، ربي يديرهم هك مكشوفات. تدخل la photo de profil تاعها تفهم بلي غيوره، حساده، مقنوطه، الغدة في قلبها. المهم لازم تدخلي طيبي هاكو طيبوا لي. demandيت انا كاش واحد فيكم الماكله؟ جيت عندكم قلت لكم سلفوا لي ناكل؟ جيت عندكم قلت كاش وحده فيكم روحي طيبي لي في داري؟ شكالكم راجلي، شكاولكم دارنا، شكاولكم ma belle-famille؟ ما فهمتش. طيبش، انا عندي des trucs plus importants que طياب في حياتي. طياب ساهل حي.